السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في إطار لا كوريكسيون ديال دوزيام كونترول، اليوم وصلنا لا دوزيام كيسيون اللي هي لو غرون ليفر. كنا في الديبار شفنا لو بيلون دو ديبار، وقلنا ديما لو بيلون تيكون اون ايغاليتي لا بارتي داكتيف et la partie passif. Donc le bilan de départ هو avec le patrimoine de l'entreprise avant d'exercer une activité ou là à une date déterminée. Maintenant, l'exercice comptable, l'exercice comptable souvent تيكون غالبا تيكون من 1/1 يعني في واحد السنه معينه في البدايه ديال جانفيي، والنهايه ديالو تتكون في 31/12. هذا هو ان اكزرسيس كونطابل. دونك في الحاله ديال ليكزرسيس ديالنا خدينا لاكتيفيتي بوندون ان موا، هو لو موا دو جانفيي. بدينا في 1/1 يعني في 1 جانفيي ولا في 1 جانفيي دون اني 1 مثلا 2020، او لا فان دو ليكزرسيس هو بوندون ان موا قلنا يعني في 31 جانفيي دو لا ميم اني. دونك شفنا البيلون دي ديبار، شفنا لا بارتي باسيف لا بارتي de l'actif. شنو هما لي كونت اللي تيكونوا في الباسيف وفي الاكتيف. Première question كانت على l'élaboration du journal. Donc le journal déjà شفناه، قلنا اول حاجه كندير لا ريوفيرتور دي كونت دي بيلون في لو جورنال، من بعد كندير لانولاسيون دو ستوك الا كان عندي ان ستوك كندير ليه لانولاسيون، وكندير لا كونستاتاسيون دي زوبيراسيون كورونت اللي داروا في هذاك لو موا د جانفيي كاملين، كندير ليهم لونجسترومون كونطابل في لو جورنال. من بعد كندير لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. عاد غندوزو لا دوزيام كيسيون اللي هي لو غرون ليفر. كيف ما قلنا لي دو بارتي في لو جورنال الديبي مع الكريدي خاصهم يكونوا اون ايغاليتي. دونك داكشي اللي لقينا هنايا توتال جينيرال توتال ديبي ايغال لو توتال دو كريدي. دونك هاد لو توتال هو اللي خاصني نلقى في لي دوكيومون اللي جايين اللي غادي نصوم. دونك خاصني نلقاهم في لا بالونس، حيت لا بالونس كيعطيني دونك داك ليكيليبر اللي كاين سواء اللي كاين في الديبي بيريود ولا في مومون بيريود ولا في فان بيريود، او خاصني نلقاه في دونك في لا بالونس و في لو بيلون دو كلوتور د ليكزرسيس. دونك بالنسبه للغرون ليفر قلنا هو واحد لو دوكيمون كونطابل اللي كيعطيني لا كلاسيفيكاسيون دي كونت. كل كلاس كتجمع لي كونت اللي قلنا قراب او ناتور. مثلا كلاس واحد هما الفينونسمون بيرمانون، مثلا كلاس جوج هما لي زيموبيليزاسيون. دونك كل كلاس كندير فيه لي كونت ديالو. الدور ديال لو غرون ليفر هو انه يدير ليا لو تريتمون دو شاك كونت ابار، يعني كل كونت كنخدمو به بوحدو. دونك هادوك لي كونت فين كاينين في لو بيلون، من بعد ولاو في لو جورنال حيت درنا ليهم لا ريوفيرتور، ومن بعد كيجيوني هادوك لي زوبيراسيون كورونت. سواء كيكون واحد الموديفيكاسيون، كتكون واحد الموديفيكاسيون على هذاك لو كونت، يعني كيكون التغيير ديالو. مثلا درنا اشا دونك ما كاينش هاد لو كونت في لو بيلون كيتزاد في لا كلاس 6، درنا فونت ما كاينش في لو بيلون كتزاد في لا كلاس 7. دونك هذا هو الدور ديال لو غرون ليفر. كيشد ليا شاك كونت لانتيتولي ديالو، مثلا لو كابيتال سوسيال. دونك وكنتبع ليه لو موفمون ديالو، يعني في الديبار كان مسجل في لو بيلون، واش كاين شي تغير عليه في لو جورنال ولا ما كانش. في الاخر كنديروا لو كالكول ديال لو سولد فينال. دونك مثلا هاد لو كونت ديال كابيتال سوسيال اللي هو قلنا لا بريزونطاسيون شيماتيك ديال لو كونت سو فورم دو لتر تي اللي هو هذا. بارتي غوش اللي هي ديبي، بارتي droite كريدي. دونك لونتربريز ا كومونسي في 1/1. دونك ما بين في البريزونطاسيون ديال هذا لو كونت كيعطيني لا دات دو لوبيراسيون، يعني في الديبي دو ليكزرسيس في لو بيلون مسجل ان كابيتال سوسيال دو لونتربريز باش بدات 1,200,000 درهم.
دونك من بعد في الجورنال ما وقع فيه حتى موديفيكاسيون، ما كانتش مثلا اوغمونطاسيون دو كابيتال ولا ديمينيسيون دو كابيتال. دونك ما درنا حتى اوبيراسيون كي كونسيرن هاد لو كونت اللي هو كابيتال سوسيال. داكشي علاش غادي نديرو لا فيرميتور ديال لو كونت باش ان سولد اللي هو كريديتور 1,200,000 درهم. دونك هاد لي سولد اللي كاينين هنا راه هما باش غادي نصاوب هذاك لو بيلون دو كلوتور ديالي. يعني كان عندي ان كابيتال سوسيال ب 1,200,000 درهم، سديت لو كونت ب 1,200,000 هو اللي غادي نحطو في لو بيلون دو كلوتور ديال ليكزيرسيس. دونك بالنسبه ان اوتر كونت اللي هو 1481 emprunt auprès des établissements de crédit. Donc هذا لو كونت دونك كيسينيفي كاين واحد ان امبران خداتو لونتربريز مثلا عند واحد ان ايتابليسمون دو كريدي، مثلا سوا اون بنك ولا شي حاجه ولا واحد ليتابليسمون فينانسيير يعني مؤسسه ماليه اللي كتعطي قروض. دونك كابيتال ولا ان امبران دو 500,000 درهم. دونك في يعني في الديبي ديال جونفيي كان مسجل عندنا في لو بيلون دو ديبار واحد لومبران ب 500,000 درهم. دونك لونتربريز ما دارتش، مازال ما خلصاتو، دونك مازال ما رداتو كامل باش انه يحيد ما يبقاش عندنا ان لومبران. دونك باش غادي نسدو لو كونت ب 500,000 درهم، يعني ما وقعت فيه حتى موديفيكاسيون. دونك ندوزو لا كلاس 2. دونك لا كلاس 2 هما لي زيموبيليزاسيون. كاين ماتيريال انفورماتيك اللي كتملك لونتربريز في الديبي ديال ليكزيرسيس ب 40,000 درهم. غادي نسدو لو كونت حيت ما بعنا ماتيريال انفورماتيك وما زدناش واحد ماتيريال انفورماتيك اللي هو جديد، يعني ما شراتش لونتربريز. دونك كيبقى توجور لو ميم مونطون اللي هو 40,000 درهم كوم ان سولد ديبيتور. دونك هاد لو سولد غادي نمشي نسجلو في لو بيلون دو كلوتير كوم ماتيريال انفورماتيك دو لونتربريز ريست توجور 40,000 درهم. دونك بالنسبه للباتيمون 23 21. دونك في الديبي ديال ليكزيرسيس كان المونطون ديال هاد لي موبيليزاسيون هو 500,000 درهم. il reste le même. علاش؟ حيت فهادوك لي زوبيراسيون اللي دارت في شهر واحد ما وقع حتى تغيير بالنسبه لهاد لو كونت. دونك غادي ندير لا كلوتير دو كونت باش لو ميم مونطون اللي هو 500,000 درهم. بالنسبه لو كونت 2340 ماتيريال دو ترونسبور. Donc l'entreprise dispose واحد الماتيريال دو ترونسبور. il reste le même. ما كاينش واحد vente d'immobilisation ولا acquisition d'immobilisation ديال الماتيريال ترونسبور. دونك 30,000 درهم في الديبي. il reste 30,000 درهم في لا كلوتير. موبيليي دو بيرو لا ميم شوز 200,000 درهم في الديبي، 200,000 درهم في لا كلوتير. 2352 ماتيريال دو بيرو حتى هو في الديبي كان 80,000 و في لا كلوتير سي 80,000 درهم كوم سولد ديبيتور، يعني غيتسجل في لا كلاس جوج في لو بيلون دو كلوتير دو ليكزيرسيس اللي هو لو موا دو جونفي ان. بالنسبه لا كلاس 3 اول حاجه عندنا هذاك لو ستوك مارشانديز كان في لو ديبار 800,000 درهم. قلنا خاصني ضروري ندير لانيلاسيون في لا ميم دات قبل ما نبدا لاكتيفيتي ديالي. خاصني ندير قلنا لو ريفيرسمون ديال ليكريتور كونطابل الا كانت في لو ديبي اللي هو 1 غادي ندوزها الكريدي باش دير لانيلاسيون. حيت قلنا الا كان دو مونطون سون ايغو يعني في لي دو بارتي فراه سولد نيل، يعني ملي غندير 800 مسجله في ديبي بغيت نانوليها ما تبقاش خاصني ندير لو ميم مونطون في لا بارتي دو كريدي. وندير من بعد اشنو قلنا غادي ندير لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال، حيت اللي كيهمني انا هو لو ستوك فينال اللي بقى عند لونتربريز في الاخر، وداك الشيء اللي خرج من الستوك ولا دخل فهو كيتسجل في لو ريزولتا دو ليكزيرسيس. دونك ستوك فينال اللي غادي نسجل في لا كلاس 3 سو فورم دو كونت مارشانديز اللي هو 785,000 درهم. دونك سولد ديبيتور اللي هو لا كلوتور دو كونت بهاد لو ميم مونطون اللي ديالاش ديال le stock final de marchandises. بالنسبة لو كونت 3500 اللي هو TVP titre et valeur de placement. Quand l'entreprise elle dispose des titres d'une valeur de 15,000 dirhams, il reste le même montant. علاش ما كاينه حتى موديفيكاسيون في هذا لو كونت. Donc on va clôturer le compte ديال
TVP بان solde débiteur اللي هو 15000 درهم et on va l'inscrire فاش في le bilan de clôture. بالنسبة le compte client, déjà l'entreprise elle dispose avant d'exercer l'activité pendant le mois de janvier, elle dispose un montant ou des créances clients de montant de 35 000 dirhams. Le 5-1, il y a une autre date, elle a effectué de nouveaux créances sur clients, leurs clients. Donc, je n'aurais dit Z, l'addition entre 35 et 65 000 dirhams et elle va clôturer le compte créance client un montant de 100 000 dirhams ou let's que les clients d'elle un montant de 100 000 dirhams. Pour la classe 4, quand on a déjà un compte fournisseur, donc les dettes fournisseurs de l'entreprise envers ses fournisseurs, montant fait le 1-1 avant l'exercice de l'activité, c'est 60 000 dirhams et on va clôturer le compte de le même montant, les 60 000 dirhams. L'entreprise Mazel ما خلصاتش هذوك لي فورنيسور ديالها ولا مازال ما وصلاتش هذيك لا دات ديشيونس باش انها تخلص الكريدي ديالها اونفير سي فورنيسور. دونك بالنسبه لهذا لو كونت الا لاحظنا فهو كيحترم دونك لا كرونولوجي ديال لو بلون كونطابل كيبدا لينا من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 8 ولا حتى لا كلاس 0 دونك ديال لي كونت سبيسيو. دونك داكشي حنا اللي دايرين كلاس 3 كلاس 4 نتبعوا بلا كلاس 5. لا كلاس 5 اللي هو قلنا ديال لا تريزوري. لونتربريز ديجا مسجله في لا تريزوري ديالها كاين لا كيس اي لا بنك. بالنسبه لا كيس كان ديجا ان ديسبوز ان مونطون دونك en disponibilité en caisse de 20 000 dirhams. Fluid 1, elle a réglé un montant de 9 800 dirhams. يعني دارت واحد السورتي د كاس خلصات دي ديت اللي عليها خلصات هذوك لي زاشا اللي كنا شفنا مثلا هذوك لي فري بوستو لي فري مثلا لي تامبر وداك الشيء ولي دروا دونجسترومون خلصاتهم. دونك شحال غتنقصوا هذا المونطون باش يبقى عندي ان مونطون فينال في لا كيس ديالنا اللي هو 10000 درهم 10200 درهم. دونك هذا المونطون غادي يتسجل فاش في لو ديبي ديال لو كونت ولا في الديبي في لاكتيف في لا كلاس 5 ديال لو بيلون دو كلوتير. بالنسبه لو كونت 51-41 la banque. Donc la banque, on a déjà un montant de 40 000 dirhams inscrit sur le compte bancaire de l'entreprise. Sur le 3-1, elle a effectué une sortie d'argent de son compte bancaire de montant de 25 000 dirhams. Sur le 15-1, également montant de 10 000 dirhams. 16-1, 12 000 dirhams. 17-1, 3 000 dirhams. Sur le 20-1, elle a encaissé de l'argent sous forme d'un virement bancaire où là, elle a reçu un chèque, les aides sur le compte d'IALA, elle est de 8 000 dirhams. Le 25, également un montant de 900 dirhams. Le 29, elle a sorti de son compte bancaire, elle reçoit un avis de débit de la banque d'IALA, 2500 dirhams. Également un autre avis de 1100 dirhams sous forme de sortie d'argent. On réparie un solde final après différence entre le total débit et le total de crédit. On va trouver que la partie de débit est supérieure à la partie de crédit d'un montant de 3 300 dirhams et il y a le compte bancaire de l'entreprise. Donc, c'est la classe 6. Donc, la classe 6, il y a le compte de variation de stock qui me permet de l'annulation du stock final et la constatation du stock ou l'annulation du stock initial et la constatation du stock final. C'est le 1-1. Donc, on va débiter le compte variation de stock par le crédit de compte marchandises. Déjà, je fais l'annulation du stock. Donc, je ne fais départ 800 000 dirhams pour l'annulation. On va dire le crédit. Donc, يعني في لا فان ديال لو موا 31 جونفيي خاصني ندير لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال اللي هو لا مارشانديز بالمونطون ديال 785 الف درهم باش لانولاسيون ديال لو كونت فارياسيون دو ستوك باش فاش غادي نسجلها في لو كريدي. دونك لو سولد
ديبيتور يعني شحال استهلكنا من هذاك لو ستوك انيسيال ان مونطون دو 15000 درهم. دونك بالنسبه لو كونت 61 11 اشا د مارشانديز، دونك هذوك لي زاشا اي دو فونت قلنا كيتسجلوا في لا كلاس 6 و 7 وهما اللي كيديروا لنا لا ديتيرميناسيون دو ريزولتا دو ليكزercice. دونك في لو 31 l'entreprise elle a acheté des marchandises de montant de 25 000 dirhams. Donc le solde débiteur des achats du mois de janvier il reste le même montant اللي هو 25 000 درهم. دونك هنا كون كانت عندي واحد الغوتور دو مارشانديز ولا فراه غادي ندير ليها لا كونتر باساسيون، يعني غنسجلها في الكريدي وما يبقاش عندي هاد لو ميم مونطون ديال 25000 درهم. دونك لو كونت 61 251 achat de fourniture non stockable. قلنا كاين دي fourniture non stockable بحال هذاك l'électricité, la quittance d'électricité اللي خلصات l'entreprise montant ديالاش ديال 600 درهم sous forme de charge خاصني نسجلها في لا بارتي ديبي. دونك هذه وقعت في هاد لا دات ديال 8 1 وغادي نسد لو كونت باش بلو ميم مونطون حيت ما كاينه حتى موديفيكاسيون من بعد. دونك لي فري بوستو، دونك لي فري بوستو هنايا في لا ميم في لو ميم جور دارت لونتربريز خلصات هذوك لي فري بوستو sous forme de charges de montant de 900 dirhams et elle va clôturer le compte de 900 dirhams. Là, un autre compte, les 61 671, les droits d'enregistrement et de timbre. Donc, des frais fiscaux. يعني كتخلص واحد الرسوم ضريبيه كنا ديجا شرحنا هذه لوبيراسيون في لويت يعني لو ميم جور 300 dirhams sous forme de charge, clôture du compte de 300 dirhams sous forme de solde débiteur. Le compte 6133 enregistrement ou là pardon entretien et réparation. Donc قلنا هذاك l'entretien اللي كدير بالنسبه لي ماشين ديالها ولا لي لوكو، دونك عندها واحد اللوكال وكدير واحد l'entretien خلصات واحد المونطون ديال 8000 درهم في لو ميم جور ديال 8 1. Le compte va clôturer du même montant اللي هو 8000 dirhams. Le compte 61 34 prime d'assurance. قلنا l'entreprise كتخلص دي prime d'assurance annuelle. Donc في le 15 1 خلصات واحد المونطون ديال 2000 درهم و solde débiteur 2000 dirhams علاش ما كاينه حتى موديفيكاسيون. 61 71 rémunération du personnel خلصات واحد personnel في la date d'opération c'est le 16 1 montant 12 000 dirhams, il reste le même. Autre compte 61 441 annonce et insertion. قلنا هذوك لي فري بوبليسيتي وداكشي اللي كدير ديال الاشهار وديال الاعلانات لونتربريز في لو 17 خلصات واحد المونطون ديال 3000 درهم و elle va clôturer هذاك لو كونت دو شارج ب 3000 درهم. Autre compte c'est 61 312 اللي هو لوكاسيون دو كونستركسيون. دونك عندها كرات واحد الكونستركسيون، كرات واحد لاتوليه ولا شي حاجه ولا واحد الكراج ولا، دونك هذاك الكراء ديالو السومه الكرائيه 2500 درهم في خلصاتها في لا دات دوبيراسيون سي 29 1 et le solde débiteur c'est 2500 dirhams, il reste le même. Donc la suite ديال les opérations on a les charges de la classe 6 كاين واحد لا شارج فينانسيير هما دوك لي زانتيغي دي زومبرين اي ديت اللي خلصات. دونك لونتربريز واخده هذاك لومبرين اوبري دي زابليسمون دو كريدي وكتخلص عليهم دي زانتيغي. دونك انا روسي كتستقبل من لابونك ديالها ان افي ديبي اللي هو ان مونطون باش تخلص دي زانتيغي اللي عليها ب 1100 درهم وكنسدو لو كونت لو ميم مونطون اللي هو 1100 درهم. بالنسبه لي كونت دو برودوي عندنا جوج. C'est de la classe 7, vente de marchandises, l'entreprise باع des marchandises, montant الأولاني ب 65000 درهم, l'opération الثانية ب 8000 درهم. Donc, solde créditeur باش أنني ندير la détermination du résultat عندي 73000 درهم. Un produit financier اللي هو les intérêts et produits assimilés. Donc, l'entreprise كتكون حاطة واحد un compte bloqué مثلا في la banque وكتبقى تاخذ عليه des intérêts. Donc, elle reçoit de sa banque un avis de crédit bash le montant de 900 dirhams le 25-1 ou la clôture du compte rend compte 900 dirhams.